عليكم إخواني أخواتي، مرحبا بكم في قناتي وقناتكم نادية بيوتي اللي كتهتم بكل ما يخص الصحة والجمال. إنكم تكونوا على خير وبخير وفي أحسن الأحوال في صحة جيدة. اليوم بغيت نطرق معكم واحد الموضوع ديال السؤال الذكي، واحد الوصفة كتعالج بأنها مجربة ومفيدة ويعني معروفة. يعني غنشارك معكم الوصفة للناس اللي ما كيعرفوش يعدلوا الوصفة. المهم وهاد الوصفة كتكون من واحد جوج مواد اللي مذكورين في القرآن الكريم، وهما التين والزيتون. وعن قول الله التين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الآمن صدق الله العظيم. وهاد الوصفة اللي غنشارك معكم اليوم كتعالج بزاف الأمراض، بزاف منها يعني علاج ضغط الدم المرتفع وعلاج الأنيميا وفقر الدم وتحسين صحة الجهاز الهضمي وخفض نسبة الدهون الثلاثية ويحتوي على نسبة عالية من مضادات الأكسدة ومحاربة السمنة ونقص الوزن بسرعة، تقوية العظام وتنشيط الجنس طبيعيا، وقاية من الأمراض السرطان ومنشط للذاكرة. المهم الوصفة اللي قررت معكم اليوم وهي علاج مرض سؤال الذكي. وهاد الوصفة راه مفيدة بزاف وكتعالج بزاف الأمراض، بزاف منها يعني كتحيد هداك العش اللي كيكون في الصدر وكتقوي المناعة ديال الجسم وما كتخليش الجسم ما كيبقاش يجيك بسهولة بأنك يضربك البرد. المهم تبعوا معايا الفيديو حتى الاخير غتستافدوا بزاف. دابا كما كتشوفوا معايا غنوريكم مكونات تاع اليوم. عندنا واحد كيلو ديال الكرموس ولا الشريحه، عندنا الثومه، عندنا زيت الزيتون. المهم بعد ما نظفنا هاد الكرموس وغسلناه من الشوائب وغسلناه، المهم نتوما ديروا الكميه اللي بغيتو. انا عملت كيلو، نتوما اللي نص كيلو راه 4 2 كيلو من شحال ما بغيتو. المهم هو كيبقى ما كيفسدش. كنفتحوا هذيك الكرموسه ولا الشريحه وكنعملوا في قلبها هذاك الحبه تاع الثوم، وكنعملوا في شي كسكاس باش عند الكسكاس اللي غنبخروا فيه هاد التين. المهم كنبقاو على الطريقه حتى كنكملوا كلشي. المهم هو كيبقى ما كيفسد ما والو، واخا كتري الكميه بزاف واخا كيبقى معك حتى 6 شهور حتى 4 شهور ما كيفسدش. يعني هو كان مع زيت الزيتون وهو مبخر ما كيفسدش، كيبقى عندك وما حد هو كيطغال وهو المفعول ديالو كيولي احسن وكيولي اقوى. المهم ما تعجزوش وعملوا هاد الوصفه، راه زوينه بزاف وكتفيد بزاف. وانا دابا في البرد دائما كنعدلها. ودابا من غنكملوا هاد الكميه كامله غنرجع معكم باش نوريكم. هانتوما دابا عملناها في الكسكاس وغنغطيوها نديروها تتبخر او تصور فوق النار ولا فوق العافيه. ومن بعد نرجعوا باش نشوفوا غنعدلو لها. كتبقى شي نص ساعه ولا ساعه الا ربع في النار. ومن بعد ملي عرضوها تشوفوها دابا ها هي ملي تبخرت معايا خليتها داكشي نص ساعه ولا ساعه الا ربع ولا هذاك الكرموس طري يعني تبخر شويه، ما طابش بزاف وين شويه. وكنجيبو قراعي تاع الدجاج، ضروري قراعي تاع الدجاج بعد ما نغسلوهم ونعقموهم. صافي كنبقاو ناخدو هداك الكرموس ديالنا اللي معمر بالثومه بعد ما تبخر كنعملو بديك القراعي اللي عندنا معقمين ومغسولين بطبيعه الحال. وطريقه التعقيم راه معروفه، واللي ما كيعرفهاش راه كتعمل هذوك القراعي كتعملهم هكا بشي برمه تاع الماء كتغلي ولا شي كاسرونه تكون كبيره يكون فيها الماء كيغلي، كتعمل هذوك القراعي وكتخليهم حتى كيغلاو. راه صافي راه ما تعقموا معاك، صافي كتخليهم يتفكروا. هذيك الساعه راه ولاو صافي للاستعمال. باش يعني هاد الوصفه ديالنا كتكون معقمه وكتكون نقيه ومزيانه وكتبقى معنا مده طويله وما كتخسرش. المهم بعد ما نكملوا هاد التين المجفف او الكرموس او الشريحه، انا راه كنقول معكم جميع الاسماء باش كاع الناس يفهموا. دابا بعد ما عمرنا هاد القرعه كنحطوا هذاك زيت الزيتون عليها، كنحاولوا نغطيو عليها من الفوق
كنزيدو نكبو الزيت باش يتغطى من الفوق باش ما هذاك الزيت كيحمي لينا هذا الكامون ديالنا او الشريحه ديالنا. المهم انا نسيت ما قلت لكمش الزعتر في الاول، انا كنستعمل شويه الزعتر كيعجبني في هذه الوصفه، كتجي لذيذه ومزيانه يعني اختيار اللي بغى يعدلو يعدلو، اللي ما بغاش المهم انا كنعدلو كيجي زوين. المهم كنسدو عليه مزيان باش ما يدخلش البرد، كنجيبو القرعه الاخرى كنعملو نفس الشيء. نحاولو ندخلو الزويته لجميع البلايص اللي عندنا في القرعة. نغطيو بالزيت باش ميدخلش لينا هداك الهوا ولا البرد. نعملو عاود شوية زعتر ونشدو القرعة مزيان باش ميدخلش ليها البرد. المهم الاستعمال ما خصكمش تقيسو بيديكم، تجيب بشي معلقه ولا بشي فورشيط، ما تعمليش يدك في القرعه باش ما تفسدش، وكتعملي واحد جوج يعني جوج كريميسات ولا ثلاثه وشويه زويته، وكتفطري به الصباح كتاكلي هذوك الكريميسات وتغمسي هذاك الزيت. يعني العيال ولا الكبار ولا كلشي اللي عندهم هذاك السؤال ديكي، وعاود حتى في الليل ملي كتبغي ترقدي كتستعمليه عاوتاني تدفي واحد زويته من هذيك القرعه وتشربيها مثلا اللي عنده داك السؤال ديكي، راه تكون واحد النتيجه ما شاء الله. جماعه راه مجرباه ما كيخليش الكحبه نهائيا، ما كيخليش هذاك السؤال. وما تنسونيش بالجيمات وبالكومونتيرات، والى الفيديو المقبل.